سلام الخوت، اليوم بغيت نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالنا على الصفحة. كل نهار غتشوفوا حلقة جديدة وكل نهار غنزيد نحسنوا من جوده الفيديوهات ديالنا. ها هو داك الهاكر ديال الجزائر، جبتو العسيله يخدم به في الفيرما. هذا هو اللي غادي يقطع علينا الضوء ويقطع الانترنت. قال لك اسيدي غادي يهاكي لينا البناك المغربيه، غادي ياخذ فلوسنا يصيفطهم البوليزاريو. هذا راه ماشي هاكر، هذا سميتو هاطر. مالك اسيدي عسيله؟ ياك اودي لباس، اش وقع لك؟ اش هاد الحالة؟ جبت لك واحد الخدام جديد، خرجتي عليا قردون. فين ما لقيتي شي مختل عقلي كتجيبوا ليا المسخوط. اش بغيتي عندي؟ الهبيل، فين عمرك شتي هاكر تيلعب جولات في تيك توك؟ هاد الهاكر الجزائري اللي جبت لك اسيدي عسيله غادي ينفع بزاف، باينة كيما نفعني داك العزي اللي غدرني بالكرسي فوق راسي. راه تقدر تستغلو مزيان اسيدي عسيله، يقدر يختار عليك اي حاجة بغيتي. كون كان الخوخ يداوي يكون داوى راسو يا الهبيل. فين عمرك شتي هاكر تيلعب جولات في تيك توك؟ ها انت سيدي عسيله، نقولوا ليه يختار عليك درون باش تداوي لي فيرما، الا ما اختارعهاش نصيفطوه يعاون قردوش في الزيتون.